لما بتروح تعمل لحمه مشويه او فراخ مشويه عند الحاتي، بتبص تلاقي ان الراجل بعد ما بيخلص بيحط رقه من البقدونس او الخضره تحت الفراخ او تحت اللحمه. عمرك سالت نفسك ليه بيحط بقدونس بالذات؟ ما بيحطش اي نوع تاني من الخضره، ما بيحطش جرجير، ما بيحطش كزبره، ما بيحطش الحاجات دي. ليه البقدونس بالذات؟ ولو جيت سالته هيقول لك ما اعرفش، هي انا لقيتها كده، انا لقيتها كده، ولقيت ان ابويا وجدي بيعملوا كده، او المعلم بتاعي بيعمل كده. انما لو جيت دورت في الحكايه دي هتلاقي ان البقدونس فعلا له فوائد عظيمه عظيمه عظيمه، يعتبر كنز موجود. من اهم فوائد البقدونس النهارده اللي هنتكلم عنها النهارده هو علاج الضعف الجنسي عند الرجال. مش مهم سن، علاج الضعف الجنسي في اي وقت وفي اي سن. خليكم معانا وشوف البقدونس وشوف فوائده. بس لو مشتركتش في القناه اشترك معانا وفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديده. اعمل لايك للفيديو وشير الفيديو، جزاك الله خير. خليكم معانا وتابع الفيديو للاخر، مش علشان تتابعه بس، ده انا عايزك تركز فيه، تركز في الفيديو ازاي تستخدم البقدونس لان ليه استخدامات كتير. معانا دلوقتي هنا براد الميه، براد الشاي، وفيه كوبايه ميه واحده بس. هنحط فيها ايه؟ ده عود الجينسينج، هقطع منه حتتين صغيرين واحطهم في الميه زي ما هتشوفوا دلوقتي. دول كده حتتين صغيرين من ايه؟ من عود الجينسينج. هنحطهم في الميه زي ما انتوا شايفين كده، حتتين جينسينج صغيرين جدا. هنحطهم في الميه وهنغليهم وهنشوف هنعملوا ايه بالميه بتاعتهم. خليكم معانا وركزوا معانا في الفيديو. دلوقتي طبعا دي المكونات بتاعتنا اللي احنا هنحطها، بس طبعا لو انت هتعملها مش مهم المكونات دي كلها. يعني اول حاجه هنحطها دلوقتي الخضره اللي هي البقدونس. نحط البقدونس في الخلاط. طبعا البقدونس متقطع بالعروق بتاعته، بالعروق بالورق بكله اللي احنا هنحتاجه. دي رابطه بجنيه، طبعا احنا عارفين ان رابطه البقدونس بجنيه. حطينا دلوقتي خلاط رابطه البقدونس. بعد كده هنحط عليها نص كوبايه لبن او كوبايه لبن زي ما تحب، لبن مغلي طبعا، تمام. وبعدين معلقه عسل، هنحطها مع مع الخلطه دي. وممكن حضرتك تكتفي بكده. والله يا جماعه ده لبن بتاع ده عسل من الغالي والله. يلا انا كويس ان انا مش مشكله، هو بس عشان التحليه بس مش اكتر يعني. كويس ان انا رضيت على فكره ان هو يخلي ياخد منه معلقه. ده علشان التحليه بس مش اكتر. انت ممكن تكتفي على كده على فكره، وهي ديت الوصفه المقصوده من الفيديو. الخضره او البقدونس بس مع كوبايه اللبن ومعلقه عسل بس، هي ديت الوصفه اللي احنا بنتكلم عليها. عايز بقى انت ممكن تزود حاجات، الحاجات التانية دي برضو مفيده، زي مثلا غلي الجينسينج. الحتتين الجينسينج اللي احنا غليناهم دلوقتي هناخدوا الميه بتاعتهم ونحطوها برضو معانا، تمام. ممكن تحط مكسرات، الجينسينج يا جماعه ده كده اهو. ايوه الجينسينج بالميه المغليه بتاعته. ممكن تحط مكسرات، ممكن تحط تفاحه زي ما هنحط دلوقتي. هقطع تفاحه دلوقتي ونحطها كده. طبعا اللحمه لما بتشتري اللحمه وبتلاقي تحتيها الخضره احنا بنرميها، بناكل اللحمه وبنرميها، او بناكل الفراخ وبنرميها. فالمفروض ان انت تاكل الخضره مع اللحمه. الخضره دي يا جماعه مفيده والله جدا جدا جدا. احنا دلوقتي قطعنا نص تفاحه كمان كويس، حطيناها في الخلاط دلوقتي. هنضربها طبعا دلوقتي كده اهو. ده شكل عامل زي العصير يا جماعه كويس. وده هيتحط كده في الكوبايه
على فكره يا جماعه ريحته جميله جدا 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 والله. معلش يا جماعه انا كبيت بقى. ومشجع جدا جدا على الشرب. يعني دي قطع تفاح ولبن، والمكونات بتاعته كلها مفيده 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 مفيده. طبعا انت لو لسه اول مره تتفرج علينا، اشترك في القناه وفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديده. هي كده الكوبايه يا جماعه مكانها تاني. دي كده الكوبايه بتاعتنا، والخليط ده عمل اكتر من كوبايتين كمان، يعني لسه فيه، وريحته جميله. وطبعا دي انا هشربها دلوقتي. هي ريحته حلو للتخسيس يا جماعه على فكره، لان البقدونس بيخسس. المكونات بتاعته مفيده جدا جدا جدا. بتخسس على البقدونس. بيقول لك اغلي البقدونس واشرب الميه بتاعته. انت كده هتاكل البقدونس ذات نفسه. هو ده المقصود، ان انت تاخدها كل يوم الصبح تعمل الوجبه دي. روعه والله يا جماعه، وريحته حلوه. انا ما دقتهوش بس هو ريحته حلوه. هتشوف صحه وهتشوف طاقه وهتشوف باور حتى مع في الجنس. يعني ده علاج فعلا للضعف الجنسي، ده بمقام فياجرا. شوف الفياجرا بقى بتعمل ايه. ده بمقام كوبايه دي، بمقام فياجرا، بمقام حبايه فياجرا كامله. خليكم معانا وتابعوا القناه، ويا ريت اللي يخش اول مره يخش يتفرج على القناه، اكيد هيلاقي فيديوهات تعجبه، لان فيديوهاتنا كلها مفيده. ولايك يا جماعه، ولايك، ما تنسوش اللايك وشير، يمكن يفيد اللي انت عايز توصله له. بعد ما شفنا الفيديو وشفنا البقدونس وشفنا عصير البقدونس والاضافات اللي انا حطيتها عليه، بس هو المستهدف او اللي هو المقصود هو عصير البقدونس بكوبايه اللبن. يعني بتضرب تقريبا 5 معالق بقدونس مع كوبايه لبن، وتضربها في الخلاط وتشربها. هو ده علاج الضعف الجنسي عند الرجال. انت بقى عندك تفاح ممكن تضيف، عندك جينسينج او متوفر لك الجينسينج ممكن تضيفه زي ما شفت في الفيديو، ممكن تضيف مكسرات. الحاجات دي كلها مفيدة. وطالما وصلت معايا في الاخر كده، يبقى لازم اقول لك على بعض مش كلها، بعض الفوائد للبقدونس. التهاب الكبد، وآلام الدورة الشهرية، وآلام الكلى، وعسر البول، وإدرار اللبن، بيستخدم العصير اللي انت شفته ده. عصير البقدونس بيستخدم لعلاج الحالات اللي انا قلتها دلوقتي. ايه بقى مين او ممنوع على مين انه ياخده؟ على الحوامل او اللي بتخطط انها تجيب اطفال، وعلى الاطفال اقل من 2 سنين، او اللي عندهم اي امراض مزمنه في الجهاز الهضمي او قولون او المعده او الحاجات دي. ما ياخدش البقدونس وما ياخدش اللي انا بقول عليه ده. ولو عندك ضغط ما تضيفش الجينسينج، لان الجينسينج من المكونات اللي بترفع الضغط. في فوائد كتير قوي للبقدونس هنقولها بعد كده ان شاء الله في فيديوهات تانية. البقدونس مفيد للشعر، مفيد للبشرة، مفيد لالتهابات المفاصل. البقدونس علشان تشيل او علشان تخف من حصوات الكلى وتنزلها بتغلي 3 معالق بقدونس في كوبايه ميه وتشربها 3 مرات في اليوم. ده اللي عنده حصوه في الكلى، وباذن الله هتنزل. يا ريت لو انت لسه جديد واول مره تشوفنا تشترك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديده. ولو انت مشترك عندنا يبقى اهلا وسهلا بيك. اعمل لايك وشير الفيديو. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.